السلام عليكم. مركز جراحات الشخير وفضل ربنا زي ما دايما بنقول من نجاح لنجاح. معانا النهارده محمد بكري 38 سنه. تمام. محمد كان جاي لي بمشاكل في مناخيره وصداع وصدره. هنشيل له دعامه دلوقتي ونعرف بقى قصته ايه وحكايته ايه معاه. تعالى يا محمد. ماشي. بسم الله. نضف بقى مناخيرك كده، يلا وخد نفسك وقول لي بقى الدنيا. تمام. الدنيا الجديده بتاعتك اخبارها ايه؟ لا تمام يا دكتور، زي الفل. يعني ايه زي الفل؟ يعني ايه؟ مش مصدق. مش مصدق بامانه يا دكتور. انا كنت بعاني من زمان، من يعني بقالي 17 سنه. 17 سنه بتعاني من ايه؟ بعاني من الصداع ودوخه. في اخر 3-4 سنين جاني بقى موضوع الايه، نفسي كان بيسد كده، ما كنتش عارف انام. ما كنتش مركز في الشغل وجسمي مكسر وهمدان وعايز انام على طول. اخر 3-4 سنين؟ ده انت شغلتك محمد، على فكره نسيت اقول لكم، محمد بيشتغل صياد في البحر. صياد نمره 1، يعني بيطلع يعني 10 ايام واسبوعين وشهر، صح كده؟ الحمد لله تمام. وبتجيب سمك كويس؟ بتجيب تمام والله. طيب الحمد لله. كنت بتشتغل ازاي في الصيد؟ والصيد ده عايز تركيز وصبر ويعني وسهر وتعب. والله يا دكتور انا كنت مستحمل، برغم ان انا بقول لك انا كشفت عن الدكاتره، لفيت ما خليتش حد صراحه، ومفيش اي علاج فادني اطلاقا. كنت بتاخد علاج ايه؟ 10 سنين ولا 3 ولا كام سنه؟ 17 سنه. يا نهارك ابيض. والله 17 سنه. 17 سنه. والله 17 سنه يا دكتور. كنت باخد رشه اللي هي البخاخات وقراص عشان وكده تفتح مناخير. ولا جبت نتيجه خالص. فظروفها كده بفتح النت، شفت حضرتك على النت، اتفرجت تابعت الحالات بتاعتك، شفت المرضى عندك. تمام. جيت لي من 10 ايام. جيت لك. وعملنا عمليه ايه؟ فاكر؟ عمليه ايه؟ والله ما فاكر يا دكتور عمليه الصراحه. مش فاكر بس يا راجل. طيب لا والله ماشي. عملنا له طبعا، كان عنده حاجز انفي مكسور في مناخيره، قافل له الناحيتين تقريبا. عملنا له تجميل في سقف الحلق وعملنا له شد العضلات الحلق. اللوز طبعا كان شايلها، وده من الحالات الصعبه. قول لي بقى، انا عايز اعرف في اخر 10 ايام التحسن شكله عامل ازاي من قبل كده؟ سيبك من دلوقتي قصه تاني خالص. من بعد العمليه قول لي اخر 3-4 ايام اخبارك. اخر 3-4 ايام تمام. اول حاجه خلي بالك انا اتحسن فيها 3 حاجات. قول اتفضل. اول حاجه خلي بالك النفس، برغم ان كان في دعامات بس النفس زي الفل. يعني انت عايز تقول ان العمليه اتعملت في حلق بس سلك من غير مناخير، خلت الهواء يخش؟ تمام. عرفت ازاي؟ 100%. ازاي؟ حسيت بنفسي مرتاح. تاني حاجه كان بيحصل لي نغزه في القلب، دي اختفت ال10 ايام دول. والله دي اختفت خالص. تالت حاجه يا دكتور، انا كنت ممكن انام والله 24 ساعه، ما كنتش عايز اقوم، جسمي مكسر وهمدان وعايز انام. دلوقتي بفضل ربنا انا سهران في ال 24 ساعه، بنام ساعتين مصحصح. والله. ومركز. زي بنقول كده الكي وورد بتاعتنا في الحته دي، او كلمه السر بتاعتنا في اللي كل اللي محمد بيقوله، هي كلمه واحده بس. الاكسجين دخل لمحمد بكميه، مش عايزين نقول كفايه لان مناخيره مسدوده، ولكن بكميه معقوله خلت دنيته وحياته وجسمه اتغير. تمام مظبوط. الله يا دكتور معقوله، بس عشان عملنا الحلق وفتحنا مجرى التنفس والدنيا بقت سهله عندك في النوم وطول النهار، الدنيا بقت كده. لا زي الفل والله. طب امال مناخيرك دلوقتي ايه لما ما انا بقول لك مش مصدق انت بتعمل كده، بتجيب شويه هواء والله صحيح. لا والله زي الفل ما شاء الله. الصداع اخباره ايه؟ لا زي الفل والله. الصداع يعني في ال10 ايام دول كان بيروح ويجي كده صداع. تمام. بس بفضل ربنا يعني بقى لي يومين يعني زي الفل متظبط. لا والله تمام. على فكره انا اتفقت مع محمد اتفاق قبل العمليه، بيضحك. اتفقت معاك على ايه؟ على رحله. على ايه؟ على رحله. رحله ايه؟ صيد. رحله صيد. انا اتفقت معاه على رحله صيد. اما نشوف، انا عملت اللي عليا وانا على وعدي. انا عملت اللي عليا خلاص كده. عندي وعد. اما نشوف بقى هتكمل انت وعدك ولا لا. لا والله هكمل وعدي خلاص. اللي اتفقنا عليه برضه يعني هنمشي عليه برضه. خلاص ماشي ان شاء الله. على العموم مبسوط جدا ان محمد حسن. بيتك اخباره ايه؟ زي الفل. زوجتك وولادك دنيتهم اخبارهم هي معانا؟ هي معانا. هي معانا. قول لي كده هي يعني لا يعني والله يعني زوجتي من
مش زي الناس التانية. اه ما كانش بيشتكي خالص. كنت اقول لها ده انا بنام بالليل وهو في شخير، تقول لي لا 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 يا نهار ابيض. بامانه. جيب لنا كرسي تقعد تاخد بقى- منها كلمتين، جيب لنا كرسي تعالى. بامانه صراحه. وانا بقى بحس بنفسي. الستات دول يعمل لهم لا لا تمثال. لا بامانه زوجتي على فكره ربنا انا بقولها لك يصلحها. اهو، لا والله الستات دول يتحطوا فوق الراس يعني. وزي ما هي اتحملتك ال 17 سنه من غير ما تحرجك لا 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 خالص والله. ومن غير ما تقول لك كلمه، وكانت بتخبي عليك تعبك والكلام ده كله، طبعا ده في ميزان حسناتها ان شاء الله ربنا يعني. يصلح حالها والله. عايزينك ترد بقى الكلام ده، اكيد طبعا والله انا ما ترد لها الكلام ده ان شاء الله. تعالي لي تعالي لي زي ما انت زي ما انت. ماشي. اقعدي بقى اقعدي. اولا احنا يعني بنوجه لك رساله شكر لل 17 سنه تحمل اللي انت اتحملتيهم. اطلع قدام شويه كده. تمام؟ قولي بقى محمد كنت متحمله منه ايه؟ بامانه ومن غير احراج. مفيش خلاص، ما هو الحمد لله بفضل ربنا بقى كويس. تمام كده؟ قولي لي بقى كده اخباره ايه؟ عشان الميكروفون ايه؟ قولي بقى. ها. والله هو احيانا كان بيرقد على طول يشخط كده، فدي غمض عينيه كده ويفتح عينيه يقول لي انا كنت بشخر دلوقتي او لا. وهو كان بيشخر؟ وكان بيشخر. بيشخر جامد ايوه. ولا نص نص؟ لا والله جامد. ثانية واحدة. احنا احنا عايزين بس الكلام يطلع مظبوط عشان نقدر ايه. قولي بقى. ها. وبعد يعني مفيش 5 دقايق كده وصل عمال يشخط، بس قاعد كده يفتح عينيه ويقول لي، اقول له لا مفيش حاجه فعلا؟ طبيعي. حقيقي. وانا عارف. لمدة كام سنة؟ والله هو بقى له 17 سنه على كده؟ على كده. وانت بتخبيه عنه؟ تعبان. وانت مخبيه عنه؟ ويكشف ويعمل ويقول لي اقول له لا عادي عشان ما حسسوش بحاجه يعني. ياه. والله. طبعا اسالك سؤال بقى برضو محرج بس دلوقتي ما فيش احراج خلاص. كان في ريحه وحشه في بقه؟ نعم. في ريحه وحشه في بقه شويه؟ ايوه. طب انت بعد العمقول اقول لك حاجه قول. اول مره اسمعها منها. شفت انا بطلع الكلام المستخبي، انا عارف ورب الكعبه انا اول مره اسمع الكلمه دي. عارف. عشان كده انا سالتها وقلت لها وانا متاكد ان شاء الله ان الفتره القادمه الموضوع ده هينتهي. تمام. طب كان في ريحه وحشه في بقه او قلت شويه الفتره الاخرانيه اخر 10 ايام؟ هو فعلا كان فيه، بس انا ما لحد الدرجه دي ما قلتلوش خالص. والله. وبرضه مخبيه عليه. ايوه. تمام. هتعمل لها ايه؟ كل حاجه. بص بقى. الحمد لله. بص بقى، رحله الصيد انا مش عايزها. انا مش عايز رحله الصيد، بس انا عايزك تكافئ الست اللي هي زي ما بيقولوا يعني شالت جوزها يعني في فترات الصعوبه. ده يا دكتور ده هترد لها جميل ازاي؟ ده جميل على دماغي. دي وفي حاجات تانية مش هتقولها لك كتير. في حاجات تانية ما قالتهاش فعلا هتقولها لك الفتره دي وانا مش عايز اقولها. فعلا حاجات كتير فعلا. لا عارف بينكم وبين بعض. انا ماليش دعوه. انا ماليش دعوه. يكفيني بس ان هي قالت لك الشخير وما كانتش بتقول، لا والريحه الوحشه ما كانتش بتقول خالص. لكن يعني الحمد لله. الحمد لله يا دكتور. احنا بنشكرك جدا والله، قبل ما اشكره هو على يعني تحملك وعلى الزوجه الصالحه اللي ربنا كرمك بيها. والدتك كانت بتدعي لك بتقول لك ربنا يرزقك بزوجه صالحه دايما. بالله عليك. والله دايما يا دكتور. شفت؟ وربنا اداها الصحه موجوده وابويا موجود برضه. بفضل ربنا يعني انا عايش بدعوتهم. هي كده بالظبط. والله هي كده بالظبط. يعني انا عايش هم من يوم ما عملت العمليه وهم راقدين الاثنين عيانين. والله. ولما زعل عليه طبعا. ولما قمت بقى وبقيت حلو، ولما قمت اقول لهم انا كويس وحلو وكويس مفيش حاجه، نفسيتهم تتحسن. تمام. انا مش عايز اسمع كلام اكتر من اللي بيتقال ده. كفايه كده قوي قوي قوي. الحمد لله على والحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. وانا بقول لها هي الحمد لله على سلامتك انت، مش سلامته هو. الحمد لله على سلامتك. ويعني مش عايز مش عارف اقول ايه الحقيقه. ساعات الكلام ما بيبقاش ممكن يعبر اكتر من كلمتين 3 يتقالوا يعبروا عن كل حاجه. الحمد لله. بس لكن كل انا اقدر اقوله ان هذا المكان ربنا بينعم علينا فيه بفضل من عنده، بان الناس بتجي لنا تعبانه متألمه وبتخرج من عندنا يعني مبسوطين، بيعملوا حياه جديده، شكل جديد، كل حاجه جديده بفضل ربنا. الحمد لله سلامتك يا محمد. الحمد لله. وزي ما بنقول دايما هذا من فضل الله علينا، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.